كريماتي، شو هاي؟ زازا جبت لك هدية، بعرف انك بتحب الانتيكا. والله انت معناتها بلشت تحبني، خير ان شاء الله. جوهر شغل لي هلا شوف حتى اسمع صوت الحلو. والله جايب لعبة حلوة كثير، تسلم. حبيتك ميماتي. هلا قلي شلون بدي اشكرك انا؟ عنا مشكلة مع المنظمة. هلا انت عم تحكي باعتبارك دولة ولا باعتبارك ميماتي؟ هاي وهديك.